الاخوان طلعوا لاوروبا بالخصوص اسبانيا والطاليان والدول الاوروبية كاملة في 2026 وفي 2027. اللي طلع ليلة ولا اللي مازال كيفكر غادي يطلع ليلة، كله غادي يتزرف وغادي يحصل. حتى علاش طلع لاوروبا؟ واوروبا ما جا كتزير فيها شي قوانين، واوروبا ما غتبقاش كما كيقولوا الاخوان وكما عاشوا فيها الناس شحال هادي، راه ما غتبقاش. دابا حاليا كنشوفوا تقريبا هادي شهر والناس مستفينهم في الشارع وشابرين الصف تقريبا كيلومتر، وكيبات في الشارع على التسوية الجماعية. ومازال هاد التسوية الجماعية وكنسميها انا التصفية الجماعية، والغياطه والطباله وكلشي كيقولوا لك الناس كتستافد من التسوية الجماعية، وهاد التسوية الجماعية باقي ما استافدوش منها حتى 2%، واغلبهم الناس راه كيرفضوا لهم، لان الطباله والغياطه زرفوا عباد الله وقدموا المهاجرين من انحاء العالم في اسبانيا، والناس ما كتصيبش فيه النعاس، والناس ما كتصيبش فيه الخدم، وكيقولوا لك الناس كيستافدوا من التسوية الجماعية. داخلت عليكم بالله والنبي رسول الله، الطباله الغياطه غيقولوا لي شكون هما هادو ما كيستافدوا من هاد التسوية الجماعية. راه عدد من الناس هودوا من فرنسا ومن المانيا ومن هولندا ومن سويسرا ومن الدنمارك، كلهم مقدمين في اوروبا وما كيسيبوش حتى فين ينعسوا، كيقلبوا على المحل وعلى الكامه واصله 500 الف فرانك. والخدمة دابا كيخدموا الدراري، كيستغلوا المهاجرين اللي بلا وراق في اسبانيا ب 20,000 فرانك و 30,000 فرانك، والماكله حتى الماكلة ما كيسيبوهاش الدراري في اسبانيا. وهاد الناس هادوما كلهم كيقول لك الناس كيستافدوا من التسوية الجماعية، وراه الناس كيعدلوا الوراق ديالهم وكلشي كيستافد. دخلت عليكم بالله والنبي رسول الله، انتم اللي قدمتوا عباد الله، وانتم اللي كتخرجوا على الشباب المغربي اللي كينصبوا عليه في المغرب ب 10 المليون و 8 المليون، وكيصبحوا كل صباح كيصبحوا 3 4 راه مقتولين في الحاشية ديال البحر. راه اوروبا ما بقاش ديك اوروبا اللي كنا كنعرفوا شحال ديال الاخوان. الله يرضى عليكم، اللي كيقول لك اوروبا باقي فيها ما يدار واوروبا باقا زوينة، راه اما كيكذب عليكم اما كيكذب على راسو. دابا حاليا واخا طلع بالصنعه ولا بلا صنعه ولا طلع كما طلعت، راه اوروبا ما بقاش يا الاخوان. راه اوروبا راه كيعانيو فيها الناس في انحاء العالم. اوروبا راه عينا ما نقول لكم، راه وصلت الساعة ديالها. اوروبا ما غاتبقاش ديك اوروبا اللي كنا كنعرفوا، اللي دار فيها دار فيها واللي عمل عمل فيها. راه مؤخرا راه صعابت الامور، راه الناس والله العظيم الا كينعسوا في الشارع. راه ما عمرك شركتي المالطا غتشركها مع خوك المغربي، راه ما عمرك عانيتي غادي تعاني في اسبانيا. والسلام عليكم.